Salam alaikum. Donc, toujours dans le cadre de la série de formation en art graphique organisée par OCP Club Maker au profit des collaborateurs OCP et leurs familles. Cette vidéo, c'est l'enregistrement de la séance dernière اللي تكلمنا فيها على الفوتومونتاج وتكلمنا فيها على comment on va créer des tableaux artistiques à travers des images téléchargées même des sites qui offrent des images gratuites. La photo اللي قدامكم c'est une photo haute définition. Le format ديالها A3 42 على 30 كوم تقدر تكبروها لان الفورما ديالها كبيره بزاف دونك تقدروا تكبروها حتى 1 متر على 60 selon l'espace mural اللي عندكم خاوي. دونك لا فوتو غادي ندير لها المونتاج مع البحر. دونك انا عجبني لا بارتي سوبيريور د لا فوتو ولكن لا بارتي انفيريور ما عجبتنيش. غادي ناخذ لا بارتي سوبيريور وندير لها المونتاج مع لا مير كما تشوفوا. دونك غنشد لا فوتو كوم سا وغادي نصغر لو ماكسيموم لا بارتي سوبيريور باش نعطي دافونتاج la photo de la mer. غادي ناخذ la photo de la mer comme ça et je vais créer un masque de diffusion. غادي ناخذ le pinceau غادي نصغر شويه le pinceau comme ça وغادي نبقى نمحي شويه بشويه من الفوق حتى تبان لي الشمس يعني دونك كوم سا. دونك الا دخلت شي شويه كنقلب لو بلون كنصغر لو بانسو لو ماكسيموم وتندير شويه د لا فينيسيون. نصغر لوباسيتي شويه ملي كنقرب لي بور تنصغر لوباسيتي. دونك خدمنا بالماسك ديفيزيون ودابا تندير لا فينيسيون. اوكي دونك كما كتلاحظوا دونك هي لا فوتو دوريجين درت معها هذا المونتاج ديال لا مير كمسا. دونك او عطاني ان طابلو ارتستيك كي ميريت انه يتعلق في دي زيسباس مورال. بالنسبه لهذا ليكزرسيس 1 بالنسبه ليكزرسيس 2 عندي هاد لا فوتو ديال مرزوقه غادي نكري منها ان طابلو دار en 3 morceaux. Donc je vais créer un autre calque en bas. غادي نعمرو en blanc وغنشد لا فوتو ديالي وغنقسمها en 3 parties.
Donc la photo fait à 42. 42 à la 3, il y a 14. Donc je vais prendre 14. Voilà. Quelle est la règle le fort? Donc 14. Donc je fais couper, coller. Quand créer un calque séparé. Le 14. Je vais prendre 28. Parce que la photo fait à 42 sur 3. C'est 28. On couper, coller. Créer le morceau, deuxième morceau. رجع la photo toujours, je sélectionne la photo de base. On va dire le troisième morceau. 28, 42. Couper, coller. Donc je vais désactiver la photo d'origine. On va dire les photos en 3 morceaux. On a la règle. Je vais créer un espace. Donc غنشد la photo غادي نصغرها. غادي نخلي ان اسباس بون بيناتهم. غنمشي لا troisième. غادي نصغرها. Je vais laisser un espace comme ça. Donc نمشي نقطع هاد المورسو اللي زايد هنا. غنمشي لا troisième ici ونقطع لا مورسو اللي زايد. sélectionne l'image. نقطع. دونك كما كتلاحظوا donc la photo غنمشي l'espace de travail. وغادي نصغرو avec l'outil روني باش يوليو عندي داك ليسباس اللي عندي في الوسط هو اللي كاين برا. دونك باش تبان لكم لو طابلو غنقطع ليجيرمون من الفوق. نقطع من التحت ليجيرمون. دونك ها هو لا فوتو. كانت عندي اون فوتو رجعتها اون 3 مورسو. الا درت ان بو دومبر غادي يبان لكم. Je vais créer un peu d'ombre من التحت. Donc تمشي للكالك ستيل دو كالك. كوبي ستيل دو كالك. كولي ستيل دو كالك. la même chose. كولي ستيل دو كالك. دونك كما لاحظتوا لا فوتو دوريجين ها هي شديتها وقسمتها على 3 وعطاتني ان طابلو ارتستيك. دونك لي طابلو ارتستيك كوم سا سواء كيكونوا اليني سواء تقدر هذا بالنسبه لهاد لا فوتو هادي الا بقى اليني غيكون مزيان. الا كانت شي فوتو د لا ناتور تقدر ديرها ماشي اليني ديرها ديكالي كوم سا تصغر هاد لي زيماج ديالو. دونك غادي نصغرهم صا.
ونقدر يجيو ديكالي. انا عجبتني هاد لا فوتو اليني لان فيها داك الجمال واحد تبع واحد، ولكن الا كانت اون فوتو دو لا ناتور يقدروا يجيو هكا سيباري في الحيط، كيجيو وحده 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 وحده، اولا العكس اولا العكس. كومسا على حساب لورينتاسيون اللي عندك في الدار. دونك كومسا كيما كتشوفوا حنا اون سامبل فوتو الا طبعتيها هكذا ولصقتيها في الحيط ما غاديش زوينه، مي الا درتي لها قسمتيها على 3 ودرتيها في هاد لا فورم غتجي مزيانه، غتجي مزيانه وتقدر تعطي. دونك كتمشي ملي كتصوب لا فوتو ديالك تقادها كتونجستريها جي بي، كتديها لان امبريمور كيلكونك كيطبعها لك على الفوركس دو 5 ملم، وكدير لها سكوتش دوبل فاس ولا وكتلصق في لو ميغ ديالك وكطيح عليك. ما بحال هاد لا فوتو هادي فورما ا3 ما غاديش واحد 200 درهم ماكسيموم، وكوم سا انت غادي تبقى تعلق دي شوز بلو شوا ديالك، ماشي كتمشي تشري دي طابلو كيمكن انت تديهم للدار وتعلقهم وما يجيوكش مزيانين. دابا تقدر تيليشارجي دي فوتو اللي فيهم دي كولور اون كويرون مع لي كولور اللي عندك في الدار، وكتصوبهم بالفوتوشوب تقطعهم اون 3 بارتي، تكبر تصغر تشوف الينيي ديكالي اغوش ديكالي ادغوات، لورينتاسيون اللي غتصلح لك في الدار ولا في البيرو. تمشي تطبعهم اونجستري ديرهم في اون كلي تعطيهم لامبريمور يهم لك، كيطبعهم على الفينيل ويغركليهم على الفوركس اولا كيطبعهم ديريكتومون على الفوركس بلا ميثود يو في دابا اللي كاينه. كوم سا غادي تبقى تعلق دي طابلو بلو شوا بلو غو ديالك وديال لي كولور اللي عندك في الدار. وتبارك الله عليكم، على بروش.